العراقي الاصيل حبيبي احمد الساعدي. ابو حسين، رمضان مبارك على الجميع، اسال الله تعالى قبول الطاعات والصيام ان شاء الله، التوفيق للجميع والامن والامان على بلدنا ان شاء الله. استاذ احمد الساعدي، طبعا اكو شيء ببالي، نعم بما انه احنا في مرحله التراث وهاي المرحله عظيمه، نعم. لما يقرا لخدمه الامام الحسين اللي خلوا بصمه كل الاجيال تتردد بها. ايش قد احب اسمع قصائد التراث بصوتك، مو مجامله، لكن انت صوت يعني مكانك ان نشوفك تقرا التراث وتقرا هاي القصائد الحسينيه. يوافقون بالراي اخواني باللجنه، يشاركون بالراي. نعم علي، من خلال هذا البرنامج اعلن للجميع بانه راح يكون صوتي للحسين سلام الله عليه فقط، ولاحياء قصائد التراث. كانت هناك هفوات غير محسوبه، بس ان شاء الله اوعد الجمهور الحسيني انه هذه الهفوات راح تتصلح مستقبلا، وكل انسان يمر بهفوات. كل احنا صار عندنا هفوات استاذ احمد، لكن ما خرجنا من دائره الامام الحسين. عافيه، احنا وين ما نروح بعدين مرجعنا للحسين، لان هو الحسين سلام الله عليه ما ينعاف. ابو علي بابه مفتوح حمودي، صلوات الله على الامام الحسين. كل واحد بابه مفتوح. فاهنيك حبيبي على هاي الكلمه الطيبه وموفق القيمه، واحنا كلنا داعمين لك، الله شاهد. ان شاء الله سبحانه وتعالى. ايضا الجمهور الحسيني باوع على هاي اللحظه الجميله والراقيه، واسال الله تعالى ان يوفقك في خدمه سيد الشهداء، وانت تقرا بمحرم حمود الحمد لله، وتقرا مجالس. ويعني صراحه اشكر شجاعتك، واشكر يعني هاي الشجاعه نكران الذات اللي هوايه ما استطاعوا ان يقولونها في يوم من الايام، وانت قلتها من خلال هذا البرنامج. يقول صارت عندي هفوات، واواعد الجمهور الحسيني في ان شاء الله كل التوفيق لك، وان شاء الله الحسين عليه السلام ينظر لك بنظره الرأفه والحنان حبيبي. هي اكيد خطوه يعني تضاف الى انجازات احمد الساعدي، مثل ما تفضل ملا مالك، انه هاي الخطوه يراد لها جرأه. احمد لو ما يعني قلبه مع الحسين وروحه مع الحسين وإنسان يعني مخلص مع الإمام الحسين، ما كان حقيقة يخطي هاي الخطوة. نعم كانت هناك هفوات لأحمد الساعدي، والرجل قال إن شاء الله ما تتكرر هاي الهفوات، إن شاء الله نشوفه دائما على المنبر وصوته خالص للإمام الحسين وللشهداء اللي يسيرون على نهج الإمام الحسين سلام الله عليه. نتمنى له كل التوفيق، وأكيد الوسط الحسيني يرحب بهيك صوت وبهيك إنسان خلوق مثل أحمد الساعدي ابو ميامين. موفق، حيوه بذكر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وكذلك الآن من المخرج الدكتور الأستاذ حيدر العسكري عن لسانه الآن يقول إن شاء الله في شهر محرم الحرام إنتاج ألبوم كامل ما شاء الله لأحمد الساعدي، إنتاج قناة الطليعة. ما شاء الله، شرف هدية يريد تعطي لهم، تريد توزع التكلفة. شرف كبير. الدكتور أستاذ حيدر هو دائما سباق بهاي الأعمال الخيرة والاحتضان كل خدام الحسين. أنا أشكره وأوجه له تحية كبيرة، وأسأل الله تعالى التوفيق إلي وإله والكل من يسعي هذا المسعى. كل التوفيق لك ان شاء الله. بيضت وجهنا، وانت دائما مبيض وجهنا. الله يحفظك ابو حسين. ابو ميامين الطيب. ابو حسين على ملاحظه بس بسيطه قبل لا تدخل بالبرنامج، يعني اليوم احنا نقدر نقول الرادود احمد الساعدي، نعم، مو المنشد احمد الساعدي، ومن الان نقول الرادود شرف كبير والله، شرف كبير.